وكرة ترجع للمنتخب. 85 دقيقة. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا ماما افريكا، يا حبيبي يا ماما افريكا، يا جاني يا جاني يا جاني. هذه انا لو كنت منذر الكبير نشد فيها الحقيقة. نقول سيكازوي ضربته القايله، فما بالك المنتخب التونسي. 85 دقيقة سيكازوي.